لا للعهدة الرابعة، لا للعهدة الرابعة، لا للعهدة الرابعة. جيبوا على ولاش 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 سمع ولاش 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 سمع ولاش. مقطوعين مقطوعين، لا للعهدة الرابعة. ترشيح. Voilà. C'est l'avertissement. باش تنظر باللي les quatre communaux باش نتراجعوا on va fermer au moins 5 minutes l'autoroute ومن بعد on va libérer. OK؟ OK. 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 Il ferme l'autoroute pour une durée de... Ils ont l'autoroute pour une durée de 5 minutes. C'est un signal à Sellal. C'est un signal à Sellal parce que رانا جايين Alger. On peut tout faire. ندار un premier avertissement باللي رايح يتحمل وزارة الداخلية ورئيس الحكومة يتحمل كل انزلاقات اللي تجي لهذه الشريحة، parce que على بالو باللي ماشي قضية سهلة ولا قضية نتاع التلاعبات نتاع العواطف ولا تاع القضية نتاع الرشاوي ولا القضية نتاع البيع والشراء، القضية نتاع الحرس البلدي ما تباع ما تنشرى ما تنيغوسيا في les salons ما تنيغوسيا تحت الطابلة. يا سلال حبيت القاعدة، هايليك القاعدة هذه انطلاق شرارة الإنذار لرئيس الحكومة وتحمل مسؤولية كل انزلاقات اللي رايحين يصرا من بعد اليوم، والسلام عليكم.